السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخواني أخواتي الكرام، متتبعين وزوار قناة تعليم الكهرباء من الصفر. في حلقتنا اليوم إن شاء الله سوف نتطرق إلى كيفية حل مشكلة رمز الخطأ أو لو كود ديرور تاع لا ماشين لافي سامسونج. كما راكم تشوفوا هذه هي لا ماشين تاعنا. هذا الكود لو دي او. دونك بعض المتتبعين بعثونا هذا الكود، قالنا لا ماشين تاعنا ما ديماريش وديرنا هذا الكود. دونك هذا الكود عنده لا رولاسيون مع الباب، سواء لا سيكوريتي تاع الباب خسرت ولا عندها كاش حاجه، جينات هاد لابورت ما تسكرش الباب هذا تاع لا ماشين، ولا الباب كومبلي ما تسكرش ولا ماشي مغلوقه. اي دونك الباب تاعنا ماشي مغلوقه، كاش باغ اكزومبل كاش ملابس خرجوا ومن بعد يجينيو هاد لابورت وما تسكرش. دونك نروحو نشعلو، تشوفوا هاد الكود كيما راكم تشوفوا. دونك نضغطو على الديماراج، نستناو. دونك دروك لا ماشين تاعنا تحاول باش ديماري، ومن بعد نشوفوا الكود ديرور. كيما راكم تشوفوا هذا هو الكود تاعنا، يديرنا هذا الكود. دونك سي دي او كيما راكم تشوفوا. دونك هذا المشكل كيما قلت لكم. دونك الحاجه الاولى دابور نطفيو لا ماشين تاعنا، نشوفوا دابور اسك كاش ملابس ولا. دونك عندنا لا سيكوريتي تاعنا لهنا، انت تشوف هنا داخل هذا الداخل لهنا اسكي ماشي حاجه دخلت ولا. دابور تشوف لابورت اذا سكرت ولا ما ماشي، اذا مسكره ولا ماشي مسكره. كيما انا لابورت تاعي ماشي مسكره، سي بور سا ها دروك ما حبتش تفتح، حتى نشعل باش تفتح ومن بعد تشوف لا سيكوريتي د لابورت. دونك كي سكرت الباب دروك نروحو نشوفو نعاودو نديروها نيساي. كيما راكم تشوفوا نروحو نشعلو. دونك دروك الميساج راح كيما راكم تشوفوا، ولا ماشين بدات تدور كيما راكم تشوفوا. دروك نطفي ونحي لابريز باش هكذا نشوفوا نوليو نرجعوا لهذا الكود. نفتح الباب تاع لا ماشين كيما راكم تشوفون، نفتحوه ونروحو نعاود نشعل. عفوا طفيت لا ماشين كامله. دونك نضغط هنا باش نشعل لا ماشين تاعي. كيما راكم تشوفوا الباب مفتوحه، باش نستناو هاد الكود نشوفو واش يديرنا. كما راكم تشوفوا بدا درنا الكود دي او. دونك نضغطوا الباب، نغلقوا الباب عفوا. كما راكم تشوفوا راه ديمار. دونك كي يكون عندكم لوبستاكل لهنا كاش حاجه تجيني لا ماشين، ولا لا سيكوريتي تاع لابورت عيانه، ولا كاش حاجه دخلت في بلاصه تاع لا سيكوريتي تاع لابورت، دونك دير لكم هذا الكود لو دي او. إلى هذا لقد وصلنا إلى نهاية هذه الحلقة. أتمنى أنني وفقت في الشرح. إذا لديكم أي سؤال اكتبونا في لي كومونتير في لاباج تاعنا، ولا اكتبونا في لاباج تاعنا في الفيسبوك. إلى هذا نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إلى الحلقة القادمة إن شاء الله.